السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أمر الله هنشوف مع بعض ازاي نقدر نعاير فرامل اليد من خلال رجلاش العجل الخلفي. زي ما انتم شايفين اليد خفيفة خالص اهي، يعني انا برفعها ما بتعلمش حاجة خالص اهو. بصوا خفيفة خالص، طبعا هي ما بتمسكش. فاحنا ان شاء الله هنرجلش على العجل الخلفي بتاع العربية. هنشوف مع بعض ان شاء الله نعمل الموضوع ده ازاي عملي. اول حاجة هي تقريبا الحكاية دي بتمشي على اكتر من 85% من العربيات كلها، لان معظم العربيات العجل الخلفي بيبقى نظام درام زي كده، او طوبل، او ابايد بالمصطلح الدارج يعني. واخدين بالكم؟ عكس اللي قداماني لو انتم ملاحظين نظام ديسكات او سكاكين. طبعا النظام ده بيبقى اريح، ما بيحتاجش رجلاش او معايره كل شويه، انما النظام ده ممل ومزعج، بيحتاج كل شويه ان تعمل له معايره او اعاده ضبط او رجلاشه. فاحنا ان شاء الله هنفك العجله وهنشوف مع بعض هنرجلش العجل الخلفي ازاي. تابعوا معايا ان شاء الله. ادي طنبوره بعد ما فكينا الفردة الكاوتش. هنجيب اي شاكوش او اي حاجه ونخبط خبطتين كده هنا وخبطتين قصادهم وخبطتين فوق وخبطتين تحت لحد ما تعمل تنميله او خلخله للطنبوره. بعد كده تطلع بيها، تطلع معاك سهل ان شاء الله. زي ما احنا شايفين بدأت تتخلخل اهي. معذرة يا جماعة، الشغل بيد واحدة بيبقى حاجة يعني بتبقى صعبة شوية. انا بحاول على قد ما اقدر اشتغل واصور. انت بتسيسها كده شوية فوق شوية تحت لحد ما تبتدي تطلع معاك اهي. ادي الطنبورة طلعت، وادي المنظر. دي السرة الخلفية برضو بتكشف عليها بالمرة وانت فاكك. تحط ودنك جنبها كده وتسمع لو بتوش، لو عامله صوت نحرة، عامله صوت خشانة، يبقى البلية محتاجة تتغير. مش عاملة يبقى الامور تمام. طبعا ادي منظر التيل الخلفي بتاع 80-90% من العربيات تقريبا اللي شغالة على النظام ده، اللي هي الدرام او الابايد. الرجلاش بيبقى من هنا اهو، ترس اهو، ده بيترجلش بنفك. بتلف الترس بحيث البستم ده يفتح كده، فبيخلي التيل ده يطلع قدام شوية والتيل ده يطلع قدام شوية، بحيث ان هو يعلم معاك فرامل في الطنبورة. لما هي بتفرمل كده، انت لما بتيجي تدوس على دواسة الفرامل، البستم ده بيفتح كده يخلي التيل ده يعمل كده بالظبط كده، فيمسك كده في الطنبورة كده بالظبط. فده اللي احنا هنشوفه دلوقتي ان شاء الله. هنجيب مفك عادة ونحاول ان احنا نرجلش على التيل بحيث الطنبورة تبقى محكومة معانا. تابع معايا ان شاء الله. وبأمر الله هننظف ونغسل كل العفرة ديت وكل الهيصة دي. هنحاول ان احنا ننظفها، لان البرادة دي زي ما انتم شايفين، البرادة السوداء بتاعت التيل دي اللي بتخلي الفرامل تبقى خفيفة معاكم وما تمسكش. تابع معايا ان شاء الله خطوات العمل. كده كفايه عليكم عقار. خلص بقى تنظيف وارجع لكم تاني. ده اصبح شكل الطنبوره بعد التنظيف والغسيل.
وده اصبح شكل الجنب بعد التنظيف والغسيل. طبعا هنبتدي نعاير زي ما اتفقنا من ترس العيار ده او ترس الرجلاش اهو بالمفك العادة، وتبتدي تمشي مع الترس لحد ما تحس ان المسطر بدأ يفتح والطنبورة بقت تخش محكومة، واليد تحس ان هي تقلب معاك وما بقتش تطلع فوق قوي. يعني المفروض ان هي مثلا بدل ما كانت بترفع معاك 5-7 سنات ترفع معاك سنة 2-3 بالكتير. هنعاير ان شاء الله ونقفل وربنا يسهل ونشوف النتيجة عاملة ازاي. كده ان شاء الله خلصنا الرجلشة بتاعت الجنب اليمين، واللي حصل في اليمين يحصل في الشمال ان شاء الله، نفس الخطوات هي مفيش اي جديد. هنجرب كده نرفع اليد ونشوف الوضع بقى عامل ازاي. نحاول نحرك الطنبورة اهو. الحمد لله الرجلشة تمام. وبكده يبقى احنا خلصنا قصة رجلشة فرامل اليد في العربية اللي نظامها من ورا قبقاب او درام. الطريقة دي ان شاء الله تنفع ل 90% من العربيات اللي فيها نفس المنظومة دي. وزي ما قلنا اللي عملناه في الجنب اليمين هنطبقه في الجنب الشمال. كده الحمد لله تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بأمر الله هنتكلم عن موضوع الريحة اللي مش كويسة اللي بتطلع مع بداية تشغيل التكييف، وهنقول سبب الموضوع ده هو ملوش غير سببين أو 3. أول حاجة إن الفلتر بتاع التكييف اللي بقى تحت درج التابلو هنا بيبقى مش نظيف، بيبقى محتاج يتغير أو يتنضف. السبب التاني إن ممكن بتلاقي التلاجة عندك فيها تهريب مثلا، فمع التهريب بتاع الفريون والزيت بتاع الفريون بتعمل ريحة مش كويسة في بداية التشغيل، تهريب بسيط. السبب التالت ان التلاجة بتاع التابلو نفسها بتاع التكييف بتلاقي عليها كمية طين او كمية بكتيريا هي اللي بتسبب الريحة اللي مش كويسة دي في بداية التشغيل. طيب احنا نقضي على الموضوع ده ازاي؟ في كذا حل للموضوع ده. ابسط حل وارخص حل ان انت بتجيب فوم زي كده، ايا كان بقى الشركة او النوع اللي انت بتستخدمه، علبة فوم زي كده مطهر للتكييف، مطهر للتكييف، وبتبتدي تستخدمها من فتحات التكييف من فوق من هنا، او بتضخ الفوم ده، بتعمل عملية ضخ 5 ثواني او 10 ثواني على دفعات كده مع تشغيل المروحة بتاعة التكييف على اقصى سرعة. بتضخ على المروحة نفسها، وبتبتدي الفوم ده بيبتدي يمشي في مسار الهواء مع التكييف، وبيطلع بياخد الأتربة كلها او البكتيريا ديت وبينزل بيها من الدرين او المصفى او الفايز بتاع التكييف. انت بتبتدي تشوفه، يعني لو انت حاطط حاجة تحت العربية بتستلقى فيها المية اللي بتنزل من التكييف هتبتدي تشوف الوضع بيبقى عامل ازاي. المية بتنزل طبعا سودا وطين وفيها كمية أتربة مش طبيعية. فان شاء الله هنشوف بشكل عملي ايه اللي ممكن نعمله في الموضوع ده. طبعا بيعمل برضو ضعف في أداء التكييف، وما بيخليش التكييف يبرد بشكل كويس، ويعني بيسبب مشاكل كتير. وغير ان هو بيسبب مشاكل صحية طبعا، الناس اللي عندها حساسية او الناس اللي بتعاني من جيوب انفية او حاجة بيسبب لهم طبعا مشاكل في الريحة دي. فانت مبدئيا بتبتدي تشوف الاول داير التكييف بتاعتك فيها تهريب، فيها حاجة، فيها مشكلة، يعني بتدور الاول على سبب الضعف بتاع التكييف. هل في مروحة ما بتشتغلش؟ زيت الكباس كويس ما اتغيرش بقاله فترة؟ الفريون نفسه ناقص او مش ناقص؟ دي برضو اسباب تخلي التكييف ما يسقعش معاك كويس. ومن ضمن الاسباب اللي احنا اتكلمنا عليه من شوية في المقدمة دي، اللي هو بتاعة الاوساخ او الاتربة او العفن او البكتيريا اللي متراكمة على التلاجة. فنبتدي نشوف مع بعض ان شاء الله الجزء العملي بتاع الفيديو ازاي نقدر نعمل الموضوع ده. تابع معايا ان شاء الله.
اول حاجه بتعملها بتبتدي تفك درج التابلو. بتلاقي كليبس هنا كده وكليبس هنا كده. الدرج طلع معاك، بتبتدي بتشد الدرج لفوق كده. خلاص فكينا الدرج بتاع الطب. هنبتدي دلوقتي نفك الغطا بتاع الفلتر. كده فكينا الغطا. بتسحب طبعا الفلتر بتاعك. انا فكيت الفلتر لان انا هجيب فلتر جديد، لان الفلتر عندي كان حالته سيئة جدا. فكيته وسحبته، وان شاء الله هركب فلتر جديد بعد الموضوع ده بأمر الله. عايزين نبص بقى على المروحة من جوه، نشوف شكلها عامل ازاي. ادي شكلها، وبأمر الله هنشوف شكلها بعد ما ننضف ونبخ الفوم بتاعنا او المطهر او المنظف بتاعنا، ونشوف الفرق هيبقى عامل ازاي. اول خطوة بتدور العربية عادي خالص، تشغل المروحة بتاع التكييف على اقصى سرعة، تشغل الاي سي، وبتسيب التكييف شغال لمدة مثلا 10 دقايق ربع ساعة، لحد ما تلاقي المتكاثف بتاع التكييف او الفايز بتاعه بدأ ينقط مية. بعد كده بتبتدي تستخدم المادة بتاعتك او المنتج بتاعك. بتضخ طبعا زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض بأمر الله على دفعات، وتبتدي تطهر التلاجة الداخلية بتاعتك. هنشوف مع بعض ان شاء الله هنعمل ايه. احنا دلوقتي مدورين العربية اهو، شغالين التكييف على اقصى سرعة للمروحة واقل درجة برودة ممكنة. سيب التكييف بتاعك يشتغل لحد ما ياخد وقته، تحس ان هو بدأ يبرد ويسقع معاك، وبعد كده ان شاء الله نستخدم المنتج بتاعنا او علبة الفوم بتاعتنا. فاحنا دلوقتي هنسيب العربية لحد ما تاخد وقتها، وبعد كده نرجع تاني. جهزنا علبة الفوم بتاعتنا اهي. طبعا المروحة شغالة. ندخل الخرطوم كده، نص المروحة، عايز اوريك بس المشكلة ان انا محتاج ايد تانية عشان اضغط على الدخان. ماشي. يا رب تكون الفكرة وصلت او الموضوع واضح في التصوير. واخدين بالكم الفوم بيتضخ مع مسار الهواء، طبعا بيطلع على الثلاجة، يبتدي يعمل دوره دلوقتي. وصلت الفكرة؟ خلص طبعا علبة الفوم، وإن شاء الله تشوف أداء كويس بأمر الله. بعد ما أخلص برضه هوريك إيه اللي حصل. والله مش قادر أقول لك، بسم الله ما شاء الله. يعني مش عارف هو الموضوع هيبان في الفيديو ولا لأ، بس يعني الله أكبر، بسم الله ما شاء الله. التكييف مطلع شبورة، يعني
سبحان الله، لما التلاجة اتنضفت خد بالك، شايف الشبورة اللي طالعة؟ خد بالك، واخدين بالكم؟ بسم الله ما شاء الله. لا بصراحة في فرق، حتى الريحة جوه العربية بقت حاجة تانية خالص. احنا كمان جايبين فلتر جديد اهو، هنركبه ان شاء الله. مش عارف هو التشبيرة دي باينة في الفيديو ولا لا، بس يعني بصراحة حاجة الله أكبر، حاجة ما شاء الله يعني. اهي حتى الإزاز شبر، الإزاز نفسه شبر، بسم الله ما شاء الله. واخدين بالكم التشبيرة بتاعت الإزاز؟ مش عارف برضه هي باينة في الفيديو ولا لأ، بس في فرق يا جماعة. أنصح أي حد عنده الريحة ديت بعد ما يشوف الأسباب اللي احنا قلناها بتاعة نقص الفريون وبتاعة عدم تشغيل المراوح والكلام ده كله، ويشوف زيت الكباس والكلام ده، ينظف التلاجة، هيحس بفرق رهيب يا جماعة في التكييف. الإزاز أهو عمال يشبر، بسم الله ما شاء الله، الله أكبر، حاجة فوق الوصف. إن شاء الله برضو هنحاول ننظف السربنتينة اللي في وش العربية اللي هي قدام الرادياتير عشان الأداء يبقى أفضل من كده، وهنصورها برضو مع بعض إن شاء الله. السلام عليكم.